السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دكتور صيدلي توفيق. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نحكو على السعال النخامي أو السعال بالبلغم. أولا لازم نعرفوا بأن الرئتين تقوم بتشكيل ما يسمى بالمخاط، والمخاط هو عبارة عن سائل شفاف يحتوي على الماء بنسبة كبيرة، يحتوي على الأجسام المضادة، البروتينات، الأملاح الذائبة والإنزيمات. الدور نتاع المخاط اللي يعني تقوم الرئتين بتشكيله وإفرازه هو دور مناعي، يعتبر يعني حاجز دفاعي مناعي، بحيث يقوم بمحاربة الإصابات الفيروسية والبكتيرية ويساعد في التخلص منها، وتنظيف الرئتين أيضا من الغبار والأجسام الصغيرة. وأيضا الدور تاعو هو تنظيف وتطهير وترطيب المجاري التنفسية العليا مثل الأنف والحلق. وفي حالة الإصابة بمرض من الأمراض اللي عنده علاقة بالمجاري التنفسية، يقدر يكون عندنا عرض من الأعراض اللي هو السعال النخامي أو السعال بالبلغم، اللي نسموه باللغة الفرنسية لاتو بروديكتيف أو لاتو غراس. والسعال بالبلغم هو عبارة عن سعال مصحوب بإفرازات، هذه الإفرازات نسميها بالبلغم أو المخاط، ويكون فيه تغيير في لون وحجم المخاط الذي يتم إفرازه على مستوى الرئتين. أولا لازم نحكي على أسباب الإصابة بالسعال النخامي. الأسباب كثيرة ومتعددة. عندنا أولا العدوى الفيروسية مثل الأنفلونزا والكوفيد. عندنا ثانيا العدوى البكتيرية مثل السعال الديكي أو السل أو الالتهاب الرئوي بالمكورات الرئوية بنوموكوك. السبب الثالث وهو التهاب المجاري التنفسية العليا، اللي نقصد به التهاب الأنف والأذن والحنجرة مثل التهاب اللوزتين أو التهاب الجيوب الأنفية. السبب الرابع وهو الارتجاع المعدي. عند وجود الارتجاع المعدي معناه أن الحموضة راهي تصعد من المعدة إلى الحلق، وبالتالي تكون هناك حموضة زائدة على مستوى الحلق. لهذا الرئتين تقوم بإفراز كمية أكبر من المخاط حتى يتم التخلص من هذه الحموضة وحماية الحلق. السبب الخامس وهو تضخم الغدة الدرقية أو الجواتر. الناس اللي عندهم الجواتر، الجواتر تولي تضغط على الحبال الصوتية فتسبب البحة، وتضغط على القصبات الهوائية فتسبب السعال وتسبب الشعور بالاختناق أو الخنقة. السبب السادس وهو الانسداد الرئوي المزمن أو BPCO. والسبب السابع وهو التعرض للتلوث الرئوي. التلوث الرئوي يقدر يكون عن طريق الغبار، يقدر يكون عن طريق الدخان الموجود في البيئة، يقدر يكون أيضا عن طريق التدخين. وآخر سبب وهو جفاف المجاري التنفسية العليا. جفاف المجاري التنفسية معناه إما أنه المريض ماش يشرب كمية كافية من الماء، أو راه يعيش في منطقة حارة بزاف والرطوبة فيها ناقصة بزاف، وبالتالي يكون عنده جفاف في المجاري التنفسية العليا اللي يعني مع مرور الوقت يقدر يسبب السعال النخامي. المخاط في الأصل يكون باللون الشفاف ويكون سائل، يعني اللزوجة تاعو قليلة بزاف، وبالتالي الإنسان لما يسعل ويخرج هذا المخاط لا يشعر به وما تكونش فيه يعني صعوبة في إخراج المخاط. هذا في الحالة الطبيعية، ما عندنا حتى مرض، ما عندنا حتى إصابة. لكن في حالة التعرض للعدوى الفيروسية أو البكتيرية يتحول المخاط الشفاف إلى اللون الأبيض، هذا في البداية، ثم يتحول إلى اللون الأصفر أو الأخضر، هذا في حالة الإصابة بعدوى فيروسية أو بكتيريا. كيفاش نعرفوا وين راهي الإصابة؟ هل هي في المجاري التنفسية العليا، يعني مثلا في الجيوب الأنفية، ولا أو هي في الرئتين على مستوى الشعب الهوائية أو القصبات الهوائية؟ كل ما زادت لزوجة البلغم، يعني البلغم يولي متماسك بزاف والصلب بزاف، وكل ما زاد حجم البلغم اللي تخرجه يوميا كل ما كانت الإصابة أسفل لتحت. يعني إذا كانت الإصابة على مستوى الرئتين، البلغم يكون أكثر سمكا وأكثر لزوجة وأكثر كمية. إذا كانت الإصابة على مستوى المجاري التنفسية العليا، حجم البلغم يكون قليل، اللزوجة تاعو تكون قليلة، وأيضا السمك تاعو يكون قليل. واللون دائما يكون إما اللون الأصفر أو اللون الأخضر، وهذا دليل على أنه الكريات الدم البيضاء راهي تخدم وراهي تقوم بمحاربة البكتيريا أو الفيروس اللي يسبب المرض.
ثاني شكل من أشكال البلغم وهو أنه يكون باللون البني أو الأسود. إذا كان البلغم باللون البني أو الأسود فهذا دليل على أنه هناك تلوث على مستوى الرئتين. هذا التلوث إما بالغبار، إما بالدخان المنتشر في الهواء، تلوث بيئي يعني، أو التلوث عن طريق التدخين، لأنه التدخين أو السجائر تحتوي على النيكوتين والقطران، أو في حالة التعافي والتوقف عن التدخين. الناس اللي يتوقفوا عن التدخين تبدأ الرئتين في إخراج القطران والنيكوتين الموجود في السجائر والذي تم تخزينه في الرئتين، وهذا يعني هذه المواد يتم إخراجها مع البلغم، وبالتالي يكون البلغم باللون البني أو الأسود. لهذا دائما لابد من تنظيف الرئتين، وحكينا سابقا في فيديو مخصص حول هذا الموضوع، لازم تشوفوا هذاك الفيديو ينفعكم بزاف فيما يخص تنظيف الرئتين من السموم. آخر شكل من أشكال البلغم وهو أنه يكون باللون الوردي أو الأحمر. إذا كان البلغم باللون الوردي أو الأحمر فهذا دليل على وجود الدم، وهذا دليل على وجود إصابة خطيرة أو مرض خطير. لهذا دائما إذا كان لديك بلغم باللون الوردي أو اللون الأحمر لازم تعرف بأنه هناك خطر من 3 مخاطر. هناك خطر الإصابة بالتهاب الرئة، هناك خطر الإصابة بمرض من أمراض القلب أو الجهاز الهضمي، أو خطر السرطان، الله يعافينا ويعافيكم. إذا معرفة لون وشكل البلغم يعني يعطي أهمية كبيرة للتشخيص الطبي ولمعرفة العلاج المناسب. الآن في الفقرة الأخيرة غادي نروحوا للعلاج والنصائح. ما تنساوش الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس، وبلا ما نوصوكم ديروا إعجاب بهذا الفيديو وتعليق يدعمنا لتقديم الأفضل إن شاء الله. ننتقل إلى أهم جزء من هذا الفيديو وهو الأدوية المخصصة للتخلص من البلغم وإذابة البلغم وإخراجه من الرئتين. أولا لازم نعرف بأن هذه الأدوية تؤخذ لمدة 8 أيام حتى 10 أيام للتخلص نهائيا من البلغم الموجود في الرئتين. ثانيا هذه الأدوية تساعد على إذابة البلغم والتخلص منه، وليست علاج للإصابة أو المرض. لهذا إذا كانت عندك أعراض تشير إلى خطورة الإصابة لازم استشارة طبية ولازم أخذ العلاج المناسب. ثالثا هذه الأدوية يفضل أخذها مع شرب الماء بكميات كبيرة جدا. رابعا يفضل أخذها على الفراغ، يعني تشرب الدواء ساعتين قبل الماكلة ولا ساعتين مر الماكلة. خامسا ما تاخذش هذه الأدوية قبل النوم مباشرة. دائما هذه الأدوية تؤخذ في حالة اليقظة، يعني الإنسان راه يدور يتحرك راه يمشي ماهوش بيرقد، لأنه هذه الأدوية تقوم بإذابة البلغم وتساعد في إخراجه. فما الفائدة من أخذ هذه الأدوية قبل النوم؟ وآخر نصيحة وهي أن هذه الأدوية وحدها ما تكفيش، لازم المريض يسعل، لازم تكون عنده يعني قدرة على إخراج البلغم عن طريق السعال، عن طريق تقليص المجاري التنفسية ثم توسيعها، يعني عن طريق إخراج هذا الهواء. فأخذ هذه الأدوية يساعد على إذابة البلغم، والدور الباقي يبقى على الرئتين في إخراج هذا البلغم إلى الخارج. نبدأ مع الدواء الأول وهو دواء كاربوسيستين. كاربوسيستين فيه مجموعة من الأدوية مثل دواء ريناسيول أو دواء ميكوليز. كاربوسيستين يكون بنسبة 2% المخصص للرضع والأطفال، 2% ميكوليز، ويكون بنسبة 5% المخصص للبالغين والأطفال ما فوق 12 سنة. هذا الدواء يحتوي أو هذا المشروب يحتوي على السكر، وذوق تاعو يعني ذوق جيد، خاصة هذا المخصص للرضع والأطفال، الذوق تاعو جيد ويمكن للرضع والأطفال أنهم يأخذوا هذا الدواء بدون صعوبة في الذوق. الجرعة بالنسبة لهذا المشروب المخصص للرضع والأطفال، الجرعة بالنسبة للطفل من 2 ل5 سنوات هي 5 مليلتر مرتين في اليوم، 5 مليلتر أو ملعقة قهوة مرتين في اليوم. الأطفال من 5 سنوات حتى 12 سنة يأخذوا 5 مليلتر 3 مرات في اليوم، مع اتباع النصائح اللي حكينا عليها دركا، يشربوا الماء بزاف ويشربوا هذا الدواء بعيد عن الماكلة وفي أوقات اليقظة. بالنسبة للأطفال ما فوق 12 سنة والبالغين يأخذوا هذا المشروب بنسبة 5%، والجرعة هي 15 مليلتر 3 مرات في اليوم، يعني ملعقة كبيرة 3 مرات في اليوم. ومدة العلاج كما حكينا من 8 أيام حتى 10 أيام. الدواء الثاني وهو أمبروكسول. أمبروكسول هي مادة مذيبة للبلغم وتساعد في إخراج البلغم، لنلقاوها في عدة أدوية، نلقاوها في دواء إكسول، نلقاوها في دواء ميكسول، دواء سوليكسول، كلها أدوية تحتوي على الأمبروكسول.
مثلا عندنا هذا الدواء إكسول يحتوي على مادة الأمبروكسول بنسبة 0.3%، ولا يحتوي على السكر، فهو يناسب المرضى اللي عندهم مرض السكري أو الناس اللي يتبعوا حمية غذائية خالية من السكر. بالنسبة للجرعة من هذا المشروب، هذا ما فيش للصغار والكبار، هذا فيه نوع واحد فقط. الجرعة عند الأطفال هي 5 مليلتر 3 مرات في اليوم، والجرعة عند الكبار هي 15 مليلتر 3 مرات في اليوم. يمكن أخذ هذا المشروب ابتداء من 2 سنين. دائما نلقاو هذه الأدوية التي توصف للسعال النخامي أنها تبدأ من سن 2 سنين، لأنه الرضيع لا يمكنه إخراج البلغم. في حالة إصابة الرضيع بالسعال النخامي ما يمكنش للرضيع أنه يقوم بالريفلكس أو رد الفعل هذاك اللي يساعد في إخراج البلغم. إذا أعطيناه هذا النوع من الأدوية يقدر يسبب له الاختناق، يقدر يسبب له التعقيدات. لهذا الأفضل أخذ هذه الأدوية من 2 فما فوق. روحوا للدواء الثالث وهو بروميكسين. البروميكسين نلقاوها في مشروب إيسولفون. هذا المشروب إيسولفون يحتوي على البروميكسين 2%، ويمكن أخذه عند الأطفال بجرعة 2.5 مليلتر 3 مرات في اليوم، وعند البالغين بجرعة 5 مليلتر 3 مرات حتى 4 مرات في اليوم. ونروح للدواء الأخير وهو فلويزيدال. فلويزيدال مشروب يحتوي على مواد تساعد في إذابة البلغم وإخراجه، ويمكن أخذه عند الرضع ابتداء من 2 سنين. المشكل في فلويزيدال أنه يحتوي على جرعة كبيرة من السكر. كل 5 مليلتر تحتوي تقريبا 3.6 جرام من السكر، يعني جرعة كبيرة بزاف. يعني هذا لا نفضله عند الناس اللي عندهم حمية غذائية خالية من السكر، خلوه هو آخر اختيار. بالنسبة للفلويزيدال الجرعة من 2 حتى 3 سنوات الجرعة تكون 5 مليلتر 3 مرات في اليوم. من 3 سنوات حتى 6 سنوات تكون 5 مليلتر 4 مرات في اليوم. من 6 سنوات حتى 12 سنة 10 مليلتر 4 مرات في اليوم. ومن 12 سنة فما فوق 15 مليلتر 3 مرات حتى 4 مرات في اليوم. بالنسبة لأسعار هذه الأدوية ما كاش فيهم مشروب السعر تاعو يفوت 25,000، يعني كلها الأسعار نتاعها رخيصة تقدروا تقتنوها. نصيحة مهمة، مدة العلاج ناس بزاف ما يحترموش مدة العلاج، 8 أيام حتى 10 أيام وانت تاخذ في المشروب، مش تاخذ المشروب في جرعة واحدة. مثلا هذه راهي قارورة صغيرة تاخذها انت في جرعة واحدة وتقول باللي الدواء ما نفعنيش، لا، هذا المشروب فقط يساعد في التخلص من البلغم. ولازم نفهموا حاجة، التخلص من البلغم والمرض الموجود في الرئتين أهم، يعني أهم من العلاج نتاعو، لأنه كي راك تتخلص منه راك تنظف الرئتين نتاعك باش يخدموا بشكل كامل وبنسبة 100%. لازم تشوفوا الفيديو اللي نشرناه سابقا عن تنظيف الرئتين. إضافة إلى هذه الأدوية، في حالة وجود أعراض مثل ألم على مستوى الحلق والحنجرة، جفاف السعال، يعني يتغير من سعال تهيجي إلى سعال نخامي، تقدر تزيد مع هذا الدواء واحد من هذه الأدوية، تقدر تزيد معه دواء مستخلص أو مشروب مستخلص من أوراق اللبلاب. رانا حكينا في الفيديو السابق على أدوية مستخلصة من أوراق اللبلاب وفائدتها في يعني الشفاء من السعال الجاف والسعال النخامي وتنظيف الرئتين. كاين دواء واحد آخر ما حكيناش عليه في هذه الأدوية المخصصة للسعال النخامي، وهو دواء الفلويميسيل أو فلويماكس اللي يحتوي على الأسيتيل سيستين، لأنه ما راش متوفر حاليا عندي، لكن حكيت عليه في الفيديو المخصص لتنظيف الرئتين، تلقاوه في هذاك الفيديو إن شاء الله. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. إذا كان عندكم أي سؤال ديروا في التعليقات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.